انا قدامك اهو. انا عايز برضه افهمك ان انا اصلا معاه اوردرات. اه بس استناني وانا جاي لك والله، استناني بس. لا ماشي، مش طالب عصير انا. يا باشا مش طالب عصير، أنا بقول لك يا باشا عادك بنزل لي عصير. هو انزل لك عصير؟ ايوه ماشي. اشرب العصير. اشرب عصير يا باشا، ما اشرب انا عصير انا. يا عم اشرب العصير عشان اجي لك. انا مش فاهم اي حاجه يا باشا، عادك انت مدخلني المكان ده طيب وعمال بتقعدني وانا هاجي لك انا مش عايز عصير طيب. يا باشا انا بقول لك انا جاي لك، اشرب بس العصير وانا جاي لك اهو. انا مش فاهم حاجه يا باشا، طب اشرب. طب معنى ان انا اشرب العصير ده اشربه طيب حاضر. طب ليه بقى طيب؟ يا باشا اشرب بس العصير بس، اشربه اشربه، لو شربته انا هاجي لك. يا باشا شربته كمان. شربت العصير كله؟ اه ده حضرتك بقى انت فين بقى طيب؟ بس طالما انت خلصت العصير يبقى انا جاي لك اهو، ثواني.